في الحقيقه هذوما وزاد الزميل الاخر تحدث على ليكونومي سيركولير، هذوما فرص وخاصه فرص للشباب نتاعنا، اللي هذوما مثلا الاسواق نتاع البيو هما اسواق مفتوحه معناها ثم تندونس مونديال للبيو نظرا بعد الريجيم اليمونتير اللي الناس عاشته يا بليزيور بروبليم كونسيكونس على الغذاء بتاعهم. دونك هذه فرصه للبلدان كيما تونس والجزائر المغرب العربي باش تكون تاخذ معناها موقع في الواحد. كيف معناها ثم حاجه نحب ناكدها وما نشطرش الزميل عرج عليها، هي وهذا طلبا معناها نقولها لكم كلمه مباشره. توا هذه ما صريحه، il faut avoir un esprit souple، معناها esprit souple pour être capable pour la conversion. نعم الانسان اللي عنده دومين قريب معناها شيميست ولا فيزيسيان ولا واحد يسو كونفرتي لمشروع الحلزوني و سوي بور. Il faut que معناها ما ثماش حد توا il est impératif que nos jeunes se convertissent. اللي خدا دبلوم ما يقعدش واحد، اللي قريب ثم مجالات قراب ليه يتقلب معناها يتقلب، اللي عمل تاريخ وجغرافيا يمشي يتقلب للدومين تاع التوريزم، اللي قريب شويه لهكا عمل بيولوجي يمشي للفلاحه ويعمل مشروع الحلزون. عندنا ديسبورا في زملائنا في الواحد معناها جاوا طلبوا قالوا عندكمش يا ناس مشروع يتباع الحلزون هذايا لسكارغو، معناها سكون ابل مارشي ديسكارغو سي ان مارشي ايمونس. اكثر من هذا طالبين مشروع اوروبا طالبه يكبسوا درونول اكثر من هيك، جاوا داروا وعندكمش عباد تزرع معناها ثم حاجات هكا قاعده ستيريوتيبي في ذهن العباد لكن هي مطلوبه. وهذه زويد ليسونسيال نتاعنا نتاع اللي في الشباب الغربي نتاع الزيوت نتاع الزيوت الكل في الواحد كلهم قادره باش تكونفرتي لازم ثم ميكانيزم وثم اشكال الى اخره. بارك الله فيك. مازال كمل الوقت. على كل حال ثم لوم صغير للاستاذ حمادي. شوف هل المثاليه شويه لابروش هذه فيليير كامله نتاع سيونس بيان ستركتوري واش تصلح ولا اش قاعدين نعمل، هذه فيها شويه تجني. فو اتر ان بو اسي لوسيد اسي لور. جوج زملائنا انا مش من الدومين تاع الفلسفه، ولكن ما نجمش نقول زملائنا 120 ميموار وتاس اش قاعدين يعملوا وين علاقتها بالواقع. لا بروبليماتيك المام ساعه لازم نسمعوهم هم شنو هذا الساده والقامات هذوما علاش اثروا وعلاش لازم نسمعوهم الريبونس يفودري. وكان من الافضل انك تنقل لنا رايهم كي سالتهم السؤال هذوما اش قاعدين تعملوا الواحد رايهم كابروش اكاديميك، وهذا ميساج تبعثه انت اون طونك اكاديميسيان. ثاني حاجه با نيسيسيرمون ما تنجيش انا هاني قريب للدومين نتاع نقول جماعه ما اللي تعرف التوبولوجي واش قاعده تعمل. التوبولوجي معناها ما عادش معناها ما عنده حتى علاقه بالواقع، ممكن يعملوا ما تابليكيش حتى لكن نعطيكم مثال بسيط. واحد من فرنسا قال ان كون ماتيماتيسيان قال مشكله فرنسا مشكله عندهم ان دي بروبليم سي كو في البرنامج التعليمي بتاعنا تخلينا على لي زاسبي توبولوجيك في سكوندير سكون ابل لي سباس فيكتوريال وجروب واحد اللي هو نظري تفاهم. قالوا له علاش؟ قالوا له هكا الخيال اللي كان والايماجيناسيون اللي كنا نربيو فيها في البرنامج نتاع الرياضيات، لان الرياضيات هو معناها عنده اهداف اخرى. قال كيف يكبر كي يولي في سونتر دو ريشيرش ولا في سونتر ما عندوش الايماجيناسيون دو كرياتيفيتي فوق الواحد. جبتوا كل معناها لو كان تطلعوا على معناها على التندونس نتاع البحث النظري تقعدوا باهتين. قل بلاد كيف هكا نتاع سامسونج ولا شرزها تدفع بالناس لوحد لانه ثم نظري معناها ثم اشكالات الواحد شويه. المخابر ولا الاستاذ جامعي ربما الواحد العدد نتاع الاساتذه اللي في الخليج اللي في الواحد هما 1513 معناها عدد اكتويلمون هذا العدد المحيي ما همش نعطيكم ارقام ما همش الواحد وعندنا 20,000 طالب في معناها ثم ارقام بودي انه الناس اللي تحب تكون تحتي من واحد اما تاخذها من مصادرها وتكون ثابته ولا تكتفي بالسكوت. شكرا. من تدخل السيدات تفضل مدام.
ديرين التركي مديرة تحاليل مقارنة بالمعهد الوطني للاستهلاك. يعيش وزارة التجارة اللي نحاول باش نخرج ما ناخذش برشا وقت. البحث العلمي والتنمية، دونك البحث العلمي والتشغيل وكل شيء، دونك من بين المقترحات اللي نجموا نخموا فيها سيكون بالحق الاساتذة الجامعيين وليزيتيديون يكونوا اقرب اكثر للمؤسسات اللي قاعدة تصنع، يكونوا اقرب زاده للوزارات، اقرب للمعاهد. علاش ليه ما يكونش الاساتذه الجامعيين موجودين في لي كونساي دورينتاسيون نتاع المعاهد لا مش المعاهد الثانويه، كيما احنا المعهد الوطني للاستهلاك ولا معهد التغذيه ولا برشا معاهد. نحكي لك على الاقل الدومين اللي انا فيه كيف يكونوا مثلا اذا كان نحكيو في نفس التوجه الاندستري اغرو اليمونتير ولا توت لي اندستري. علاش مش الاساتذه يكونوا موجودين في لي كونساي نتاع المعامل بيتهم، معامل التصنيع، معامل يعني الانتاج والتصنيع، باش يكونوا هما كي ان ريسيبتاكل نتاع شنو هما لي بوزوان. خاطر توا اذا كانش ولينا نحكيو على لا ديفينيسيون دو لا كاليتي، لا كاليتي مش انك تقدر تصنع منتوج وتقول هاو المنتوج اللي عندي. لا كاليتي سي كو تو كوليكت لي بوزوان نتاع لو كونسوماتور وتخرج له المنتوج اللي حاجتك بيه. دونك لا كاليتي زاده نقولها الاساتذه وكل يكونوا موجودين في المؤسسات وفي المعامل الانتاج والتصنيع وكل بور كو يرجعوا ليزيتيديون تاعهم. ما عادش يولي الكور الى ستيريوتيبي، نفس الكور نقراو فيه 20 سنه. لا، اشاك فوا لو كور شاك اني يتبدل ويتعاود بور ان فيت بور باش يحققوا لي بوزوان اللي حاجتنا. عملت لي هكا ازرب يا اخي يا اخي طارت لي ديزولي، طارت لي فكره، كنت عندي فكره اخرى طارت. الله غير اي اساسا يعطيك الصحه باش يغير. طارت توا الفكره الدقيه نتاع الفكره تاعي. هو مش حاسس بطياتك؟ لا هو مسيكن مش منه، هو قال لي بالعكس في التاريخ. دونك بالحق يعني يلزم فما اون غروند سينيرجي باش نجموا احنا نتطوروا، باش نجموا احنا الوالد. هاي الكلمه الاخرى اللي حبيت نقولها التجربه نتاعي خاصه. انا كي كملت قرايتي في 2003 بالمعهد الوطني للعلوم الفلاحيه بتونس، خرجت مهندسه في الصناعات الغذائيه. لقيت نجحت في الكونكور نتاع وزاره التجاره، دونك دخلت لاداره الجوده وحمايه المستهلك. بعد بعام ظهر لي نحب نعاود نرجع نقرا، والحمد لله وقت عروفتي خلاوني نقرا. كي رجعت نقرا بعد بعام ما فهمتش علاش شبيني وليت وليت نفهم اكثر. وليت بالحق وليت بعد بعام خرجت ورجعت نقرا وليت جاسيميل برغم اللي عندي وقت اقل. في اخر العام الامتحانات كانت خير. يعني بالحق راهو ديما ماذا بيهم ديما ماتوريتي زاده. سي فري اما يعني حتى يمكن زاده وزاده لي كور في الجامعه ماذا بيهم ديما يكونوا ابديت باش يكونوا ان كونكوردون للتغيرات. ميرسي.